ذاك اليوم يعني اطفال جاي يلعبون. اي. فالكره اجت يمي، جاي ارجعها لهم. اي. قال لي عمو الطوبه. عمو. قال لي عمو انا صغير بعد ما متزوج. اي، فحسيت هذا يعني حسيت كارثة. صح. فقلت كبرنا وصارن هواي الخسارات، وبعد ما نلعب بروس الاصايل. قبل برقابنا شفاف الحبيبات، وهسه رقابنا بيهن عوايل. الله. صغار وكنا نضحك للهوى الفات، وحقد ما بينا واحد قلبه شايل. الكتب جوا المخاد نحطها ونبات، بزغرنا الكتب مضمام الرسايل. الله. دعاين روسنا شقد بيها فشخات، ما فد يوم وصلت للحمايل. هالسعثر بلعبه تصير تشيلات، وفصول وكتل وفلان عايل. ترى الشالن رطب ذن الطويلات، امنيتهن ترجع ايام الفسايل. قبل بفراش واحد نخفى مرات، ونفس الطول نتمدد جدايل. هسه ببيتنا عندنا انشقاقات، وفصيلة دمنا بيها 4 فصائل. الله. انا صفق لك على الله يعزك يا حبيبي ابو علي.